اوكي، شرحنا وخلصنا وتعلمنا اللي احنا عايزينه. نعمل جيم بقى. جاهزين معايا للجيم؟ طب الجيم بقى ايه هي؟ انا هقول كلمه، والكلمه اللي انا هنطقها هنشوف اخر حرف فيها ايه وروان هتبدا بيه. يعني انا مثلا هبدا ستارت بكلمه ريد. ريد اخرها دي. انت هتبداي روان كلمه بلتر دي. ديسك. ديسك اخرها كي. انا عايزه كلمه بتبدا بالكي. كايت. كايت اخرها اي. انا عايزه كلمه بتبدا بلتر اي. elephant. elephant اخرها تي. انا عايزه كلمه بتبدا بحرف التي. ها again. تليفون. تليفون اخرها اي. انا عايزه كلمه بتبدا بلتر اي. eggs. eggs اخرها اس. انا عايزه كلمه بتبدا بلتر اس. ستار. ستار اخرها ار. عايزه كلمه بتبدا بلتر ار. ريست. ريست. اكسلنت. حلوه الجيم. قولوا جود باي.